Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dans cette vidéo, je vais partager avec vous une toute petite application de facturation et de gestion du stock. Bien sûr, cette application est créée sous Excel avec l'utilisation et l'exploitation de ce qu'on appelle VBA. D'accord? Il donne l'application dit. Cette application est faite pour les gens qui n'ont pas des connaissances importantes en Excel. Donc, il y a de l'application simple à exploiter. Donc, c'est facile à manipuler. D'accord? Comme vous le savez déjà, les PC كاملين, d'accord, كيكون فيهم l'outil de bureautique. Donc, à chaque fois quand on installe un système d'exploitation, quand on met en place un système d'exploitation, par exemple le Windows, automatiquement, il cancelle l'installation de Windows plus l'antivirus et تنديروا l'installation ديال l'outil bureautique. D'accord? Donc, ما كاينش شي poste يعني ما فيهش l'outil bureautique. Donc, quand on dit l'outil bureautique, ça veut dire Excel, Word, Excel, et ainsi de suite. Et PowerPoint. هادو هاد ثلاثة ضروري ما تيكونوا باش كنقدروا نديروا شي حاجة indispensable. Ce sont des applications indispensables pour exploiter, pour une exploitation minimale ديال le PC. D'accord? يعني واخا يكون niveau ديالي débutant, يلاه بديت في لو بي ضروري ما كيكون فيه سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز بلس هادشي ديال لوتي ديال تريتمون دو تكست اي انسي دو سويت. داكور. دونك داكشي علاش درت هاد l'application sur Excel et comme je vous ai dit avec l'utilisation, j'ai intégré les codes de VBA, ce qu'on appelle Visual Basic for Application. D'accord. إذا كتكون ساهلة غتكون ساهلة في الخدمة ديالها. داكور. وهذا لو كود في بي ا هو واحد لي كود يعني شويه د لا بروغراماسيون هي جوست بور اوتوماتيزي كلكو تاش. يعني انت عوض ما بدات دير لي تاش اشاك فوا لي تاش روتين دونك كنصاوب انا ان كود. داكور. هذاك لو كود كيولي يخدم في بلاصتك، كيوليو دي تاش كيداروا سيستيماتيكمون. vous me comprenez. اذا هاد لابليكاسيون كما قلت لكم comme je vous ai dit, c'est fait pour des gens اللي ما عندهمش des connaissances importantes en informatique. d'accord. وهذا ديجا راه درتها سو واحد لا دوموند ديال واحد الناس اللي ما عندهمش شي مستوى، يعني ce sont des débutants, نعتبرهم des débutants في l'outil informatique et en plus que ça ils veulent pas يعني ما بغاوش installer السيج ولا السيل او لا d'autres logiciels de gestion commerciale وما عندهمش الوقت d'apprendre هذوك les applications, d'exploiter هذوك les applications. Donc بغاو des applications très très simples اللي ما تبوغي ما والو وتجيري ليهم كوا ستوك ودير سوفي ديال الفاكتوراسيون والليستينغ ديال الفاكتوراسيون اللي فاكتوري لي بي ال ديالهم والكليان انسي دو سويت. D'accord. Donc comme vous le savez déjà si vous avez bien remarqué, on a le menu. Donc, le menu sous forme des icônes. Des icônes, la signification plutôt, ce sont des icônes significatives. Chaque icône, ولا ندوب شويه عادي، كل تصويره عندها وكل فوتو عندها واحد لا سينيفيكاسيون. دونك ميم سي واخا ما يكونش عندي واحد المستوى يعني في لوتي انفورماتيك نقدر نفهم. الا جبنا نامبورت كي نقول له هذه يقول لك السلعه لي زارتيكل، هذا سي دي كليون، هادي نخرج الفاكتور، هادي نخرج البون ليفريزون، هادي لي ليست انسي دو سويت. داكور. الور هادو ديجا عندي ان كليون، il suffit de cliquer تعطيني كيلونسيني لواحد الجدول، واحد الطابلو فيه الكود كليون السميه ديال الكليون لا فيل لي سي. هادو ديجا دي زيكزامبل خدمنا بهم. صافي كتجي كديري السيو، الا كاين السيو كان بارتيكولي ما كديرش ليه لي سي انسي دو سويت. سي بون. هاد لافليش كترجعني للمنيو برينسيبال. بيان سور لارتيكل هنا كندخل لي زارتيكل. لاحظ عندي ريفيرونس ارتيكل، لا ديزينياسيون، لا فامي. بيان سور كما شرحت في لي فيديو ديال سيج كل ارتيكل عنده واحد اللي كينتمي لأون فامي.
داكوغ. لونطري هادي كنديروها بور لا بروميير فوا، غير بحيت كندير لانفونتير قبل ما نخدم بهاد لا بيتيت ابليكاسيون. كندير واحد لانفونتير ديالي، كندخل شحال عندي في السلعه، باش غنتبازا في البيع والشراء، وكونوا على يقين بان هاد لا بيتيت ابليكاسيون كتجيري لو ستوك بواحد الطريقه انكرويابل. داكوغ. خدمتها اولا بواحد الطريقه تري تري افونسي او نيفو ديال لا بروغراماسيون. يعني خدمناها بواحد خدمات بواحد يعني بواحد لا لوجيك ديال لافونغارد ديال اخر ما كاين. داكوغ. دونك لو بري لو مونطون، هاد لا بارتي اللي هي اون روج سي اون بارتي اللي ما عندكش انت الحق اون طون كي اكس يوتيليزاتور باش تقيسها. داكوغ. سي بور سولا رديتها ما بقاتش كليكابل. الا لاحظت ما كتكليكاش، ماشي بحال هنا، شوف الا كليكيت هنا كتكليكها. داكوغ. داكوغ. ولكن هنا ما كتكليكاش. داكوغ. ولا رانا كنجي كندخل لي برودوي لا فامي، حتى لا فامي درتها ليكم سو فورم ديال ليست. داكوغ. باش مابقاش نتايا سميتو. دونك نكبرو شويه هادي باش يبان لينا. هاهي. داكوغ. نديرو 100%، نخليوها 98%. داكوغ. هاهي هاهي باش تبان لينا اكثر. اذا لو برودوي ديزينياسيون لا فامي، كتختار لا فامي ديالك. داكوغ. هاهي ماتيريال شنو شحال فيه، غير في المره الاولى لونيتي دو ميزور الا بغيتي تزيدها ولو بري. داكوغ. لاحظ مثلا هاد لونطري بغيتي تشوف شحال تقيمت عليك اخر النهار شريتها ب 9 دراهم، هي 810 كتكالكيلا. هذا غير لو بري دو فونت، لو بري داشا باش شريتيها نتا. داكوغ. لا مارشانديز ديالك انسي دو سويت. دونك الا مشيت لا ميم شوز بالنسبه لي كليون. كلي كليون هنا لا ليست كدير لو كليون، السميه ديال الكليان ديالك، لا في ليسيو ما عندنا ما نديروها بالتليفون ديالو ولا داكشي، شي غنارشيفيو الا بغيناه بار لا سويت فشي بلاصه. داكوغ. دابا غادي نجي عندي البون د ليفريزون. سي بون. دونك لو بون د ليفريزون غادي نكبر شي شويه هادي باش حتى هي تكون 100%. هاهي. ديرو هادي. الا جيت دابا لهاد البلاصه هادي، دونك هادي يبان لك شنو بغيت دونك انا لونطيت ديال واحد لو كليون ديالي. داكوغ. هنا لي بي ال راه اوتوماتيكمون درنا ديجا دو بي ال في سميتو. لاحظوا لا نيميروطاسيون، لا نيميروطاسيون كتطلع اوتوماتيكمون. صافي. الا رجعت باش ما نطولش لا فيديو لارتيكل، غادي ناخذ دروم اولا ناخذ هاد فيه هذا. شتي شحال فيه؟ فيه 300. اذا في الستوك ديالو 300. هاي عقلوا على هذه. هاد لو برودوي فيه 300، ها هو في الستوك ديالو 300. صافي. دونك عيط لي واحد السيد، واحد لو كليون، كنجي هنا كنختار غير لو كليون. لاحظوا. داكا. كنختار لو كليون مثلا جو سي با ناخذ انتيا. اوتوماتيكمون انتيا كتعطيك السميه ديالو وفين المدينه فين كاين ولي السيو ديالو. هادي متى دخلناهم راه دخلناهم غير ديفي، انت كتجي كتدخل. الا مشيت لانتيا هي هادي برشي لها لي السيو ديالها. اذا انت في لا ليفريزون ديالك لا ميم شوز. حتى مثلا بغيت نصاوب واحد البون لهاد لو مسيو هذا، دونك ياسين. داكا. ولا بغيتي انت تولي غير كتختار هادو. دونك هاد سميتو يولي في جديده. نقدر نختار مثلا الاف ا انسي دو سويت. مثلا بغيت نصيفط لهم. لاحظ غادي ننسى لا دات. دابا راه البون الثاني حنا غادي وكتطلع. صافي. ها هي دابا غادي ننسى هادي. صافي. هنا كتجي كتعمر لي زارتيكل. منين جاوك عاوتاني هاد لي زارتيكل راه من هادوك الاخرين. شتي ها. الا مشيت لي زارتيكل ديالي ولا نرجع بهاد لافليش هدا ونمشي لي زارتيكل ديالي، غادي نلقى فيه شحال فيه 300. عقلوا بان فيه 300 في الستوك. الا جيت دابا لهاد غير كندير هادي كيجيب لي لا ديزينياسيون وما يمكنش تكتب فيها الشيء، راه فيرويتها. حتى هادي فيرويتها لكم ما تقدرش تبدلها. صافي. كتختار غير سميتو هادو كما قلت لك فيرويتها. علاش؟ باش هذاك السيد اللي خدام، لان ديما كناخذوا بعين الاعتبار بار كونسيدراسيون ان هذاك لو مسيو ولا ليتيليزاتور ليكسبلواتور ديال هذا سولوي كي فا اكسبلواتي هاد لابليكاسيون، بان ما عارفش بزاف، يقدر يكليكي لنا في شي بلاصه، يقدر يخربق لنا شي حاجه ويضيع لنا دوك لي فورميل اللي درنا. دونك ما عنده ما يدير، كيجي كيدير هادي تيختار غير لا ريفيرونس، كيجي تيدير غير لا كونتيتي. الا كانت لا كونتيتي كثر، دونك هاد فيه هذا فيه 300 في ستوك،
الا مشيت درت ليه اكثر من 300، ندير ليه غير 301، شنو تيوقع؟ تبدل اون روج. حيت كتبدل اون روج سا سينيفي كوا؟ سا سينيفي بان لارتيكل راه ما كاينش اون ستوك، هاد 301 ما كايناش اون ستوك. فو كومبوني؟ وما يمكنش انت غادي تامبريمي واحد البون دو ليفريزون تامبريمي اون اون روج. بار كونتر 300 عندك الحق دو فوندغ 300. داكا؟ اذا حنا اون فا فوندغ مثلا 150، اولا غنديرو 100 باش نديستينغيو. اذا 100 غادي نشوفو شحال غتبقى بحيت نبيعها. بعتيها ب 80 درهم، صافي 8000 درهم. وكتزيد الا عندك برودوي واحد اخر كتزيد مثلا بغيتي نوتر برودوي راه لا ميم شوز. سويتش بغيت نبيع فيه 60 80، ها هو ما فيهش 80. نشوف واش فيه 60، ما فيهش 60. الا مشيت للارتيكل ديالي غادي نلقاه لان سويتش فيه يلاه 47. هما كومبروني؟ اذا الا مشيت درت غير 47 نقدر نبيع 47 بياسه. داكا؟ دونك 47 بياسه جو سي با ب 90 درهم. كيجي هنايا لاحظ اوتوماتيكمون كيكالكولي لك. سي بون. انت اش كديري الا ما كنتيش كتابليكي لا تي في ما تابليكيهاش، كتابليكي بحال بعتي البارتيكولي. بغيتي تابليكي تي في كدير 20%، كدير غير 20 هنايا اوتوماتيكمون كيكالكولي وكيعطيك هنايا. il se transforme هاد 14676 درهم كتولي اون لتر. vous comprenez؟ دونك اشنو كنجي كندير انايا؟ كندير غير امبريمي. امبريمي بيان سور هنا كيعطيك لا سيزي في كومبليتي لا سيزي. علاش؟ لان ما درتيش لا دات، صافي خليت انا كوم ايرور. اذا تقدر دير 10 شهر مثلا 5 2014 2021 بلوتو. غادي نجي للريغلومون هادي اللي كنقول راه على البيع ولا على لا ليفريزون لا ميم شوز. دونك ندير مثلا شيك نيميرو. كدير النمره اللي بغيتي ديال الشيك باغ اكزومبل. صافي دابا سي جامبريم، لاحظوا عقلوا على هاد لو بي ال شحال فيه 002. حيت كندير امبريمي كتلاح لك انت لامبريمونت. داكوغ؟ مشات لامبريمونت، شوف اش كيوقع. دونك لامبريمونت ها هو كيخوي لك لو كونتوني. لاحظ كتولي هادي كتطلع il s'incrémente ce qu'on appelle l'incrémentation. كيخويها هادي وكتمشي الى هبطتي غادي تلقى كلشي خاويه. سي بون. فين مشات هذيك فين مشات هذاك البيون ليفريزون؟ مشى لا ليست ها هو 02 شتي وكيعطيك لو مونطون ديالو ليستينغ. سي بون. اذا كنجي كنعاود ندير نفس الشيء. بغيت ندير واحد اخر وهي غادا، ولكن اون باراليل راه هاد لو فيشي اللي صاوبت كيمشي كيتكريا في واحد لو دوسي. ها هو شتي يلاه كرييتو. ها هو يلاه كرييتو. ها هو شي كياخد النمره ديال بي ال 002 والنمره ديال والسميه ديال الكليان. بي ال 002 السميه ديال الكليان باش نقدر نرجع ليها التو مومون. فو كومبروني؟ اذا هادي سميتو. ولكن غادي نمشي لو ستوك. الا مشيت لو ستوك غادي نلاحظ بان نقصات 47. الا مشيت لو ستوك ديال اون فيت قلنا فيه ها هي نقصنا 100 بقات 100. الاخر بعنا 47 سويتش ولات زيرو. اذا ها هي 100 في ستوك. سيبوزون رد لك هذاك لو كليون، رد لك شي سلعه، رد لك هذا، رد لك هاد فيه هذا. اش كدير ليه انت؟ كتجي للروتور كتقلب على هاد الشيء هذا هنا وكتقول ليه راه عندك ديجا انت لا بابراس بين يديك. كتقول ليه هذيك ال100 اللي كنتي عطيتيني في هذاك الدوكيمون راه رديتيها لي. كنجي كندير 100 وكندير روتور اون ستوك. شوف اش غادي يوقع. روتور اون ستوك غادي نجي الا رجعت للارتيكل غادي نلقاها رجعت 300. لاحظتوها؟ صافي. بيان سور اش تيبقى لك انت؟ تيبقى لك تجي الا بغيتي لهذا تموديفيه تولي لا بابراس تتموديفيه مانيويلمون. هذا كترجع ليه طاق كتجي كتحيد انت هاد الارتيكل هذا. كتحيد هاد الارتيكل هذا كتحيدو باش ما يبقاش لك سميتو.
سي بون كتعاود تامبريمي كتحيدو كتعاود بحال كتعاود انت بحال كتعاود سميتو ديالك كتعاود شنو كيتسمى كتعاود كتعاود لو بون ديالك حيت كدير ان اوتر بون كتنقل من هذاك اللي عندك وكتعاودها كتجي هنا كدير صافي راه ولات تبعت غير سويتش هي اللي تبعت ولكن اللي تبعت فيها غير 47 داكوغ انسي دو سويت سي بون اذا هنا الى هذه سي فاكولتاتيف حيت هذا كما قلت لكم كيتسجل او نيفو ديال لو دوسي داكوغ اذا انت كدير ليستينغ ديالك كنسيز لا ميم شوز بالنسبه لا فاكتور وهي غادا داكوغ اذا هذه هي لابليكاسيون ديال جيستيون كوميرسيال فاكتوراسيون دونك سيت ابليكاسيون شنو الدور ديالها كطابي الكليان ديالك كتقاد الفاكتوره البون ديالك البون د ليفريزون ولا الفاكتوره وكيطلع وكيتزادوا لك في لي ليست كتزاد لك لا ليست هنا حتى الا بغيت نحل هذا ديريكتومون لاحظ لا ما نمشي انا لهذاك الدوسي كليكي عليه غير هنايا طاق كيحل لي هذا ونقدر نموديفيه فو كومبوني الوغ هذا بالنسبه لهاد لابليكاسيون السلام عليكم ورحمه الله وبركاته